ده بارك كانج، ممثل مشهور لكن مغرور وعايش حياته بالطول والعرض، وغروره ده هو اللي هيكون سبب في تغيير حياته، وده اللي هنشوفه مع بعض في الدراما الكورية سويتش. وبتبدأ قصتنا وبارك نازل من بيته ورايح يصور مسلسل تاريخي، والمساعد بتاعه صاحبه من زمان واسمه جويون، وبينصحه يقبل الفيلم اللي معروض عليه وكمان يطلب 30% من الأرباح لأنه فاهم في شغله ومفتح. وأمه بتكلمه وبتكون بتتفسح في جنيف ورايحة نابولي، وتقول له حبيبي انت شغال بدري ليه كده، وما كنتش اعرف اني هعيش ملكة بسبب ابن حبيبي. وبيخلص ويقفل معاها ويقول لصاحبه احنا عمرنا ما رحنا نابولي قبل كده صح، ويشوف فواتير امه داخله في 55 الف دولار لكن عادي بالنسبه له. وبيروح للدكتور النفسي بتاعه بيكون من معجبينه ويقول له انا عندي ارق مستمر وما بنامش اكتر من 3 ساعات ومش عارف ليه يا دكتور. وبيقول له ليه، وكانجي يقول له امال انا جاي لك ليه، والدكتور يقول له استرخي وما تاخدش الامور على اعصابك، الشعب بتاعك محتاجك. ويقول له انت معجب بيا للدرجه دي، وبيخلص معاه وبيمشي. ونروح للتصوير وشغال زي الفل، ومره واحده بينسى الكلام لانه ما حفظش النص طبعا، ويبص على ايده اللي كاتب فيها المشهد بتاعه وما يعرفش يكمل، ويقول لهم وقفوا تصوير، والمخرج ولا ليه لازمه. وبارك متنرفز ويقول للمخرج الحوارات اللي بقولها طويله، ده انا اقدر اكتب احسن منها. والمخرج يجريه ويقول لهم يا اغبياء مش تمسكوا لوحه بالنصوص علشان يعرف يقراها. وبارك يقول له معلش هريح شويه ونكمل. والمخرج بييأس ويقول له صح الحلقه هتتعرض بكره واحنا لسه في نص اليوم. وبارك يقول له احنا هنغير النص وروح قول للكاتب كده، ويقول له ده هيحب الفكره بتاعتك قوي. وصاحبه بيقول له هتحضر حفله توزيع الجوائز، قال له انا كسبت، قال له انا هخليك تروح كده يعني. وبيوصل الحفله والاضواء في كل مكان وبيعلنوا اسمه وبيطلع يستلم الجائزه، ويقول لهم من 10 سنين كنت ممثل بسيط بمثل مسرحيات ما بيحضرهاش اكتر من 10 افراد، لكن دلوقتي بقيت نجم شباك وعمري ما هنسى اصلي. وبنشوف واحده بتتفرج عليه وهنعرف هي مين كمان شويه. وهما في العربيه صاحبه ومدير اعماله بيقول له هي خطيبتك الاولانيه قالت لك ايه وهي بتسلمك الجائزه، لان الفيديو بتاعه بقى فضيحه على النت. وقال له شتمتني طبعا، قال له ما انا حذرتك منها قبل كده. ويقول له اكد عليا يا اخي بعد كده، قال له يعني بتسمع الكلام قوي. ويقول له سيبك دلوقتي وناخد واحده سيلفي للجمهور. وباركي يقول له اقفل الازاز يا عم الجو تلج بره. وبيبص بره ويقول له مش ده المكان اللي كنا بنقعد فيه زمان، تعالى نشرب حاجه دلوقتي. وصاحبه يقول له في الوقت المتاخر ده النهارده ليله العيد وانا عندي عيال وعايز اروح. ويقول له على العموم انا هكلم واحده صاحبتي تيجي تسهر معايا ويا ترى الفضيحه اللي جايه هتبقى ايه. وباركي يقول له انا هغير مدير اعمالي، بقالك كتير شغال معايا يا جوين وشغلكم انتوا الاتنين كان زي الفل وهتوحشوني قوي والله. وفعلا بيدخل يقعد معاه جوين ويقول له خليت السواق يروح لعياله وانا قلت لابني هتاخر علشانك. وبيديله فلوس ويقول له هات له هديه وما تنساش تقول له ان انا اللي جايبها مش سانتا. وصاحبه يقول له انت ما بتتفرجش ليه على مسرحيات زي زمان لاني كنت بشوفك وقتها مبسوط. وباركي يساله يقول له انت مش ندمان انك اعتزلت التمثيل، ده انا كنت فاكر الحسنه اللي في وشك دي هتخليك روبرت دينيرو كوريا. ويقول له فاكر تجربه الاداء اللي عملناها مع بعض، لو كنت عملتها ما كانش زماني قاعد جنبك دلوقتي وانت مبوز بالمنظر ده، وانت كمان كان زمانك متجوز سوهيون وعندك منها اولاد. انا سمعت ان هي رجعت من امريكا وعندها معرض في كوريا. ويقول له هي كويسه، قال له عايشه حياتها. ونشوفه راسم قلب على العمود فيه اسمه واسمها، وهي دي البنت اللي كانت بتتفرج عليه. ونرجع ورا شويه وهو بيقول لها احنا لازم نسيب بعض علشان مصلحتي انا وانتي. وبيمشي ويوقف له تاكس وعايز يوصله ويقول له روح لعيالك بدل ما اغير رايي. ويقول له بالنسبه لتغييرك مدير اعمالك نظامه ايه، ويقول له يا عبيط انا بهوشك. وصاحبه يقول له طمني عليك لما توصل. والسواق بيقول له بصوت هادي ومتزن انا محظوظ اني بوصل شخصيه مشهوره، اكيد حضرتك مبسوط لان عندك كل حاجه ومش معقول تبقى مش مبسوط، ولا رايك ايه. وباركي ما يردش عليه ويقول انا كنت زيك زمان بمثل مسرحيات محدش بيحضرها تقريبا. وباركي يقول له دي حاجه بسيطه واي واحد ممكن يمثلها. والسواق يقول له جيم كاري الممثل قال مره نفسي الناس كلها تبقى اغنياء علشان يعرفوا ان الفلوس مش هي السعاده الكامله. ويقول له رايك ايه بعد ما بقيت غني ومشهور، قال له مفيش سعاده كامله في الدنيا. والسواق يقول له افهم من كلامك انك مش راضي عن حياتك وحاسس بالندم، ولو جات لك فرصه ترجع بالزمن وتغيره مش هتسيبها. وباركي يقول له ده كلام احلام. ومره واحده التلج بيختفي والجو بيبقى احسن، وتاني يوم بيصحى ويلاقي نفسه نايم على الارض وحد ماسك كشاف ومزغلل بيه عينه، ويلاقي طفلين بيجروا عليه. والبنت بتقول له انت نمت على الارض تاني، انت هتتجمد كده على فكره. وباركي مخضوض والولد الصغير يقول ده شكله اتجمد بجد. وتقول له صح يا بابا وركز. وبيقول لهم انتوا مين، والبنت ما تطقش ريحه بقه. وتيجي واحده ست تفتح الستاير وتقول له انت شربت قد ايه، ما انت ما بتنامش هنا غير لما بتشرب حرام. وبتطلع سوهيون ويقول لها انت هنا ازاي وانا فين اصلا. وتقول له انت في بيتك يعني هتكون فين. ويقول لها مين دول. وتقول له انت كمان نسيت عيالك التوأم. والراجل يشد في شعره ويضرب نفسه وفاكر نفسه بيحلم. وتقول له كفايه استهتار وقوم يلا. وتعد من 1 ل3 وتقول للولاد هاتوا جردل الميه. وتقول له هتعتذر ولا لا. وبيطلع يجري بره البيت وتقول له انت هتسيبنا ده يوم الكريسماس رايح فين. ويطلع يدور بره البيت وعايز يعرف ايه اللي بيحصل، ويلاقيها طالعه له من ورا الشباك ومبرقاله. وبيتصل بجوين مدير اعماله وتليفونه غير موجود بالخدمه. وبيطلع مفتاح عربيته وباصص عليها وفاكر هي اللي واقفه هناك، ويسمعها وراه ويجرب تاني وتطلع عربيه صغيره ومش عربيته. وبيروح على البرج اللي ساكن فيه والامن بيقولوا لبعض انت عارفه انا اول مره اشوفه،
بيشوفه، وبيطلع شقته بيدخل الرمز بكل ثقة، لكن الباب مش بيفتح، ويفتح له واحد وبيفتكر انه غلط في الشقة، لكن بيرجع ويقول له لا دي شقتي، والراجل بيقول له انت حرامي، ويقول له حرامي ايه انت معرفتنيش، ويقول له انت مين يعني، وبيدخل الشقة ويعمل قلق، والامن بيجي ويقول لمرات الراجل انت مش عارفاني، وهيتجنن لان مفيش حد عارفه، وصاحب الشقة يفتكر ان مراته بتخونه، ويقول لبارك تعالى ده انا مش هسيبك، ويقول له انت ما شفتش افلامي، طب بص دي طيب، وبيروح اسم الشرطة، والظابط يقول له ده مش بيتك، مكتوب هنا ان بقالك 10 سنين ساكن في حي سوين، ويقول له طب دور تاني اكيد في حاجة غلط، ومراته بتيجي وهو مداري وشه، والظابط يقول له دي مراتك صح، ويقول له لا، ويقول له ما تعرفهاش، قال له اعرفها بس مش مراتي، وتقول له انت عايزنا نتطلق صح، ويهديها الظابط ويقول لها الموضوع خلص وهيطلع بكفالة، لكن مش عارف اقول لك ايه بس جوزك شكله تعبان لانه فاكر نفسه ممثل مشهور ومحدش عارفه، ويسالها هو بجد ممثل، ومراته تقول له ايوه، ويقول لها ازاي انا ما عرفتهوش، وتقول له الموضوع ملخبط شويه، قال لها بيمثل مسرحيات صغيره، ده بيقول انه لسه واخد جايزه ومش عارف اجيبها لك ازاي، بس بيقول انه بيوعد ممثله مشهوره، وتقول له هي وصلت لكده، ويقول للظابط التاني معلش بص كده تاني ممكن تعرفني، وبرضه ما بيعرفوش وهيتجنن، ويطلعوا من الاسم ويقول لها انت سوهيون اللي انا اعرفها واحنا متجوزين صح، ايه اللي بيحصل بالظبط، وتزعق له وتقول له فوق بقى ده انت خنقتني، وبيفتكر انه بعد ما ساب صاحبه ركب التاكسي، والسواق قال له انت نفسك تعرف كانت حياتك هتبقى عامله ازاي لما انفصلتش عن سوهيون، وانك لازم تجرب علشان ده الحل انك تعرف ايه اللي هيحصل، وكده نعرف يا صديقي ان حياته اتبدلت، وبيوصل ويقول لها احنا بقى عايشين هنا واشمعنى المكان ده، وحاسس ان مش من مستواه، وتقول له انا جبت اخري منك، ويقول لها انا هشرح لك، وتسيبه وتمشي، ويلاقي بنته واقفه وتقول له ماما على اخرها، ويقول لها انت بقى بنتي اسمك ايه، وتقول له روحي، ويقول لها والولد اللي قاصص شعره شبه الطاقيه، تقول له ده روها، وتقول له ان هم توأم وهو اكبر منها ب3 دقايق بس، ويقول لها ده بيتكم، وتقول له مالك يا بابا انت غريب ليه النهارده، وبينزل من العربيه ويقول لها انا فقدت الذاكره، وتقول له انت بقيت غبي يا بابا، قال لها لا انا مش فاكر حاجه، ويقول لها ده سر ما بيننا، وطبعا عمل كده علشان يعرف المصيبه اللي بقى فيها، ولازم تساعديني علشان ترجعي لي الذاكره، وبيدخل ومراته تقول له انا هقابل صحابي بعد درس الرسم وهتاخر شويه، ولو مش هتعرف تخلي بالك من الاولاد خدهم لمركز الاطفال، ويقول لها ازاي انا مش فاضي، وتقول له فاضي بس لاصحابك ومش فاضي لاولادك، وروها ماسك في رجله ومش عايز يسيبه، ويقول لها طب ما تجيبي بيبي سيتر، وتقول له نعم يا حبيبي انا مش عارفه انت بتشرب ايه، وتقول له عايزين ندفع الايجار، ويقول لها البيت التعبان ده ايجار، وتقول له دي كانت فكره مين اصلا، ويقول لها تصدقي عينيكي حلوت، وبتسلم على الاولاد ويقول لها طب راجعه امتى، وتقول له ما اعرفش، طب هعمل ايه مع العيال، وبتمشي، ويسال اولاد امكم شخصيتها عامله ازاي، قالوا له شخصيتها مرعبه، ويقول لهم بجد، قالوا له اصلا انت بتخاف منها، وروهي تقول له انت قلت انها بتخوف اكتر من العفريت، وبياخدهم لمركز الاطفال يلعبوا، وروهي تقول له اربط لي شعري، ويقول لها اخوكي ماله، قالت له اضغط عليه مرتين هيشتغل اصله فاكر نفسه روبوت، ويقول لهم العبوا شويه هروح اعمل حاجه واجي بسرعه، ويقولوا له انت هتروح تلعب بلياردو تاني، طب هنقول لماما، وبيضطر ياخدهم معاه ويروح يدور على سواق التاكسي، والمدير يقول له قول لي علامه مميزه وانا هجيبهولك، قال له العربيه كان عليها شجره كريسماس، والراجل يقول له ما اعرفهاش والعيال مش سايبينه، والمشهد اللي بعده عند الدكتور بتاعه وبيقول له انت من معجبيني، قال له انا فعلا من معجبينك، وبيفرح ويقول اخيرا حد معجب بيا، ويقول له اسم المسرحيه اللي بيعملها، والاولاد تدخل عليه وتقول له لو اخدت الحقنه يلا نروح، وفي البيت بيقول له روحي انا بشتغل ايه، قالت له ممثل، ويقول لها بس مش معروف، قالت له مره وانت ماشي واحد عرفك، وابنه بيفتح التلفزيون ويقول له انت هو يا بابا، ويلاقي نفسه ممثل ثانوي وتقريبا ما بيتكلمش، وعياله بيهزروا معاه وهو مش طايق نفسه، وبالليل واقف بيتفرج من الشباك وحزين، ومراته بتقول له ايه بقى اللي خلاك تروح تهجم على بيت حد تاني، ويقول لها لو قلت لك هتصدقيني، وتقول له طب جربني، ويقول لها انا ممثل مشهور ومش متجوز وركبت تاكسي امبارح والسواق قال لي انت والاطفال هتكونوا هديه الكريسماس بتاعي، ودي كانت الحياه اللي انا ما اخترتهاش، وبعدين صحيت لقيت حياتي اتغيرت تماما، وتقول له كفاياك وهم انت واعي للي انت بتقوله، طب كام دول، ويقول لها ما تتريقيش عليا انا عارف انها حاجه غريبه وانا كمان مش قادر اصدق بس ده اللي حصل، وتقول له انت بقى ندمان انك خدت هديه جميله زي دي، وتاني يوم بيجي واللي بعده وهو مش عارف يتاقلم على الوضع الجديد، والايام بتعدي ورا بعضها، ومراته تقول له لسه مش متعود بقالك اسبوع مش معانا اصلا، وبيقول لها عادي، وتقول له انت مش عندك حلقه تصورها بكره، اعمل اللي تقدر عليه، وبنشوفه وهو بيصور مشهد مسجون وعامل اللي عليه وزياده، والمخرج يقول له جميل وهو مش مهتم اصلا، وباركي يقول له ممكن اصوره تاني انا حاسس ان انا ممكن اعمل شغل احسن من كده، ولسه بيصور المخرج يقول له تمام كده خلصنا، وهو عايز يكمل، والممثله اللي قاعده تقول له احنا ما عندناش حد غيرك ما تخلصنا، ومفيش حد مديله وش يا صديقي، وبيتفرجوا في البيت عليه ومبسوطين بيه، وبيطفي التلفزيون، ومراته تقول له طفيته ليه ده عجب الاولاد قوي، وتقول له ادائك رائع الاسبوع ده وكله مشاعر، ويقول لها ايه الفايده ممثل فاشل في برامج افشل، وابنه يقول له البرامج احسن ولا المسلسلات، قال لهم المسلسلات طبعا، ومراته تقول له ده كمان باباك ممثل رئيسي في المسرحيات، ويقول لها هو كمان في مسرحيات اهلا، وبتتصل بيه زميله ليه اسمها ووهي وكانت زميلته زمان، ويقول لمراته ما تقلقيش دي زي الرجاله، والمشهد اللي بعده بيوزعوا اعلانات للمسرحيه، ويقول لها زي ما انت ما اتغيرتيش هو انت لسه ما اتجوزتيش، وتقول له بطل كلام الستات ده، وتقول له المسرحيه ما بعناش منها غير تذكرتين، ويقول لها على كده باخد كام، وتقول له انت متضايق، قال لها يعني بما اني جاي من عالم مختلف وكنت خلصت من حكايه الممثل الفاشل
وديني رجعت تاني للماضي. ويقول لها لا صحيح، هو جوين فين؟ بكلمه رقمه اتغير. ويقول لها ده كان معجب بيكي وما يعرفش انك شبه الرجاله طبعا. وتقول له انت مالك النهارده؟ جوين لسه الفيلم بتاعه نازل ومكسر الدنيا، ويفتكر ان هو ممثل ثانوي، ويروح السينما ويتفرج على الفيلم بتاعه، ويطلع هو البطل وبقى جامد جدا ومش قادر يصدق، ويقول حياتي اتبدلت معاه منك لله يا شيخ. ويروح له ويسال عليه السكرتيره وترفض تخليه يقابله وتقول له ده مش موجود، ويسيبها ويطلع يدور عليه بنفسه ويشوفه في وشه ويقول له انت طولت امتى؟ ويقول له يخرب بيتك انت شلت الحسنه اللي في وشك. والمساعد بتاعه بيمنعه وياخده ويقول له اتغديت تعالى اعزمك على الغدا. ويقول له انا عايز اعرف ازاي انت بقيت ممثل مشهور. ويقول له انت عملت عمليه تجميل صح؟ وباركي يقول له تصدق رغم كده انا مش زعلان انك بقيت ناجح ومشهور. وجوين يقول له ده بفضلك، لولا انك رحت تمنع سوين من السفر وسبت تجربه الاداء ما كنتش هوصل للي انا فيه ده، لانك بعد ما مشيت انا عملتها باحترافيه تامه. ويساله عن مراته واولاده ويقول له تمام، وابنك عامل ايه؟ وجوين يقول له انا ما عنديش اولاد والكل مركز معاه. ويقول له يا عم ابنك. ويقول له ما انا قلت لك مش متجوز اصلا. ويروح يلاقي سوين بترسم ويفتكر كلام صاحبه انه ساب تجربه الاداء علشان ما تسافرش. وبيتمشوا مع بعض ويقول لها انا اول مره شفتك ايدك كلها كانت الوان. ويقول لها مش ندمانه انك ما سافرتيش وكملتي دراستك بره بدل ما انت بتعلمي الناس الرسم، وخاصه ان رسمك تحفه. وتقول له فكرت لكن لو سافرت ما كانش هيبقى عندنا توأم زي القمر، وعندي ذكريات جميله معاهم وانا مبسوطه في حياتي، وشكرا على اعجابك برسمي. ويقول لها انت لسه جميله زي ما انت. وبيروحوا البيت ولسه هيقعدوا مع بعض، يطلع لهم ابنهم روها ويقول لهم انا خايف من العفريت، ويطلع ينام جنبهم. وبارك عامل نفسه نايم، وتاني يوم بيبقى قاعد متغاظ ويقول له منك لله يا شيخ انت وعفاريتك. وبيشاور شويه ستات ليه، وبنته تقول له دول صحاب ماما لازم تسلم عليهم. وتقول له انت مشهور قوي في جروبات الامهات على فكره. وصاحبه بيحضر المسرحيه بتاعته وبيكون نايم، وبارك بيعلي صوته ويصحيه. وبيخرجوا بعدها ويفضل يبص على وهي من تحت لتحت. وبياكل بارك بشراهه ويقول له انت مراتك ما بتاكلكش؟ قال له بتاكلني بس اللحمه للاولاد بس، وطبعا بيبقى عايش على قده. ويقول له فيلمك اداؤه كان كويس وممكن الارباح تزيد النهارده وهيعدي 3 مليون مشاهده، والمبيعات والمكافآت هتعمل منها ثروه. ويقول له اطلب زياده المره اللي جايه علشان هم شغالين باسمك. ويقول له انت عرفت الحاجات دي ازاي؟ وبيستأذن علشان يمشي. وهي بتشكره انه حضر المسرحيه، وبيعمل حركه جدعنه ويسيب الفيزا علشان يروقوا على نفسهم. وتقول له انت اديتنا طاقه ايجابيه النهارده. ويقول لها بقول لك ايه، انت لازم تطولي شعرك ده. وباركي يقول لهم انا همشي انا كمان واشوفك قريب. ويروح يلاقي مراته عازمه اصحابها وعامله حفله شوي، وبيغنوا هما الاثنين وبيكونوا مبسوطين. وتاني يوم نايمين من سهره امبارح، ومامة باركي بتدخل فجاه وبتفجعها وهي نايمه، وتقول لها انتوا بقى كل يوم نايمين لغايه الظهر كده، العيال هتاكل ازاي ان شاء الله؟ وبتقول لباركي يا عم اصحى. وتقول لها عم، وتتكسف وتقول له حبيبي اصحى. وبيتخض لما يلاقي امه في وشه. وبتاكل الاطفال وروحي تشكر في اكلها وتقول كان نفسي في بنت علشان الرجاله ولا ليها لازمه، وتقصد بارك. وسوهيون بتقول لها بعد اذنك يا حاجه انا عندي درس. وتقول لها امال مين هيقعد بالعيال؟ وتقول لها طبعا بارك. قالت له فالح يا ابني بقيت تقعد بالعيال دلوقتي. وبارك يقول لها ما اتغيرتيش خالص يا امي، ده انا هجيب لك هديه يوم عيد ميلادك اللي جاي. وتقول له ده هيبقى يوم تاريخي. ويقول لها انا فعلا حياتي دلوقتي صعبه بس انا كنت مروق عليكي بالهدايا في حياتي التانيه. وتقول له مش فاهماك. ويقول لها ده كمان مش هدايا وسفر وفسح ورحلات. وتقول له بطل يا حبيبي تخاريف. وهو بيوصلها بتقول له انت سبت البرنامج ليه؟ هو انت فاكر ان الدنيا سهله؟ ويقول لها قريب همثل مسلسلات. وتقول له صاحبك شغال نار مش عارفه انت مش زيه ليه، مع ان تمثيلك احلى وكمان انت اوسم منه. وبتدي له قرشين يمشي نفسه بيهم، وبيبقى رافض لانه مش متعود ياخد فلوس، لكن بتقول له هات حاجه حلوه لاولادك وشويه ورد لابوه لان الذكرى السنويه بتاعته قربت. وبيروح فعلا لزياره ابوه ومش قادر يدخل. ويقولوا له انت مش عايز تشوفه ولا ايه؟ ويقول لهم انا ما شفتوش اكتر من 10 مرات في حياتي. وابنه بيقول له انت بتكرهه؟ قال له لا طبعا. وسوهيون بتقول لهم باباكم مكسوف يعيط قدامكم علشان هو كبير. وبيروح لتجربه اداء تانية، والمخرج بيقول له هنكلمك بعدين. وعلشان عارف انه صاحب جوين بيقول له كلمه لنا علشان نشتغل معاه بما انك صاحبه. وبيتدرب وهو متنرفز، وصاحبه يقول له عملت ايه؟ ويقول له عايزينك انت مش انا. ويقول له ولا يهمك المره اللي جايه هحضر معاك. ويقول له بقالنا كتير ما اتدربناش مع بعض، تدخل معايا ماتش؟ وبيرفض بارك في الاول وبعدها بيوافق، والاتنين بيضربوا بعض. وبيسالوا عن اطفاله وازاي هيصرف على تعليمهم وهو ما عندوش دخل ثابت. وبيعرض عليه انه هو يكون مدير اعماله. صحيح يا صاحبي الدنيا دواره. وبيتضايق ويقول له انت كنت مدير اعمالي. ويقول له ما انت حكيت لي. وما بيرضاش لانه حاسس باهانه. ويروح لشغل سوهيون ويلاقيها موقفه دروس الرسم من فتره. وبيسال بنته ما تعرفيش مامتك فين؟ وتقول له ما اعرفش. ويقول لها شكلك كده مخبيه حاجه. وتتوه في الموضوع وتقول له انت ما خدتش توقيع من جوين ليه؟ قال لها انا كنت مشهور قبل كده. قالت له ده من امتى ان شاء الله؟ ويقول لها اكيد ما كنتش في العالم ده. وروها بيسلم عليه وهو بيلعب، ويقول لها انا مش عارف ده شبه مين. وتقول له شبهك طبعا. والولد مره واحده بيقع من فوق وبيجري عليه ويكون بيتألم، ويطلعوا على المستشفى على طول. وامه بتيجي ومخضوضه عليه، وباركي بيطمنها ويقول لها ما تقلقيش ده مش كسر، ده خلع بسيط واسبوعه هيبقى كويس. ويبص على هدومها ويلاقيها لابسه زي عمال سوبر ماركت. ويقول لها انت بتشتغلي شغل تاني؟ وتتحرج وتقول له ده انا بسلي نفسي. ويقول لها كنت هتقولي لي امتى؟ وبيتضايق منها وبيمشي. وبيروح يبص على رصيده في البنك ويعرف ان هو مفلس، ويقول لنفسه ال10 سنين دول كنت بعمل فيهم ايه؟
ايه ويبص لصورة صاحبه وهو في الاعلان وبيحط له الحسنة، ويروح له ويلاقيه ماسك مراية ونافخ شفايفه ويقول له انا موافق اشتغل معاك، ويقول له انت مال شفايفك، ويقول له حقنتهم ايه رايك، ويصوت في وشه ويقول له لازم دكتور يلا مفيش وقت، ويبدا شغل معاه واخر مرمطه، وبيعمل كل حاجه تقريبا مكانه وكانهم بدلوا اماكن بعض. وبعد فتره بيكون قاعد معاه في التصوير ويقول له انا سامع انك بتروح تجارب اداء، هو انت مش مبسوط معايا؟ قال له لا بس انا بجرب حظي. والمخرج بيزعق ويقول ازاي ممثل يمشي، ده احنا هنعرض بكره. وجوين يخلي بارك يجيب له حاجه من بره، ويرجع يلاقي المخرج بينده عليه ويعرض عليه انه يمثل مكان الشخص اللي مشي، وطبعا بيكون صاحبه هو اللي وصى عليه، ويبدا يمثل باحترافيه تامه. حتى المخرج كان مبهور بيه ويقول له انت لازم تكون فارس مش ممثل. وجوين راكب حصان على نص نقل وفرحان بنفسه قوي وبيكمل دوره في المسلسل، وروها مركب شنب وبيقلده بالظبط. وسو هيون بتقول له انت كنت مخبي الفن ده فين؟ كل اصحابي هيتجننوا عليك، دي مامتك عامله حفله. ويقول لها المخرج كان طاير من الفرحه، خاصه وانا ما بستخدمش دوبلير. وابنه بيمثل دوره وهو بيجري، والحياه الجديده بيبدا يتعود عليها وهو مبسوط لانه بدا يحسن اوضاعه الماديه وبدات حياتهم تتحسن، وعايش مع اولاده كانه بقاله سنين. وبيكون عازمهم بره، وروهي بتقول له الطبق هنا بكام علشان ماما وصتني اقول الاكل وحش لان تمنه ممكن يكفينا اكل شهر. وروها يقول له الاكل جميل، ويقول لها وانت يا روهي؟ تقول له تحفه. وبتساله طب الطبق اللي بعده ايه؟ وبيطلب تاني، ومراته مش مبسوطه من البعزقه اللي هو فيها، وبياخدها البيت جديد ويفرجها عليه، وبتزعل وتقول له انت خلاص نسيت بيتنا القديم اللي كل ذكرياتنا فيه؟ انت دقت طعم النجوميه خلاص؟ ويقول لها انا بعمل كده علشان ولادنا. وبيزعقوا مع بعض والولدين بيعيطوا، وبيروحوا البيت، وبيصحى بارك يطمن على ابنه ويمسك الصور بتاعتهم ويقول لها انا عايز اعيشكم كويس زي ما كنت غني. وسوهيون بتقول له انت دلوقتي احسن ولا الاول؟ ويقول لها انا دلوقتي مبسوط اكتر، في الاول كنت مستعد ادفع مال الدنيا علشان انام 5 دقايق، لكن دلوقتي بسببكم بنام زي لوح الخشب في اي حته. الموضوع كان غريب عليا في الاول، لكن دلوقتي بقيت خايف الحلم ينتهي واصحى وانتوا مش موجودين فيه. وحياته بتتحسن يوم عن يوم، وبيقضي وقت اطول مع اولاده، وبيكون اخر يوم تصوير وصاحبه شايف المعجبين حوالين بارك وبيقول له مالك انت هتاخد المعجبين مني؟ والمخرج بيهنيه ويقول له سيبك منه واشتغل لوحدك مستقبلك احسن بكتير. وبيجي صحفيين وجوين فاكر المقابله ليه، وبارك يقول له معلش دول جايين لي. وسوهيون قاعده بترسم وابنها يجيب لها التليفون، وبارك بعت لها مقاله مكتوبه عنه انه بقى ممثل جدير وكمان موهوب، من ممثل مسرحيات صغير لفنان كبير. وجوين بيكون بيستلم جايزه احسن ممثل، وتقريبا نفس الجايزه اللي اخدها بارك في حياته التانيه. وبيشكر بارك قدام الناس ويقول كان المفروض ان هو يكون بدالي هنا على المسرح. وهم مروحين يقول له ده المكان اللي كنا بنقعد فيه من زمان، ما تيجي نسهر شويه. ويقعدوا مع بعض ويقول له سمعت ان المخرج كلمك على مسلسل. قال له ده عايزني اسافر 3 شهور بره، وانا مش هقدر اسيب بيتي واولادي كل المده دي. ويقول له ما تشغلش بالك كلهم هيجروا وراك بعد كده، طب ما تيجي نعمل فيلم ملاكمه مع بعض. ويقول له مش هقدر اسافر، اهم حاجه اسرتي مش الفلوس. ويقول له انت رايح فين بعد كده؟ انا شفتك بتتكلم في التليفون، اوعى تكون هتعمل علاقه كده ولا كده. قال له لا مش زي ما انت فاهم. قال له امال مين؟ قال له ووهي. ويقول له دي راجل يا ابني. قال له انا بحبها وناوي اتجوزها. وبيكون فرحان قوي ويقول له انا بحسدك على عيلتك وزهقت من اني لوحدي، واكيد هبدل حياتي بحياتك في يوم من الايام. ويقول له بذمتك ووهي مش حلوه؟ وبارك يقول له دي لازم تقدم في الجيش. وبيديله فلوس لاولاده، وهم ماشيين يقول له اتاكد انك تقول لابنك ان انا اللي جايبها مش سانتا. وبتيجي ووهي علشان تروحوا، وبارك يقول لها سمعت انكم ارتبطتوا. قالت له ده عازمنا كلنا انا وفريق التمثيل. ويقول يا نهار ابيض ده حب من طرف واحد. ويقول له دخل راسك يا حبيبي، وبيسيبه ويمشي. وبيركب تاكسي وهو بيكلم مراته والاولاد وبيطمن عليهم ويقول لهم انا جاي في السكه. ومراته تقول له روها عايز راجل آلي، وروهي عايزه شوشو ساسي ومش عارف ينطقها ولا انا والله. وتقول له بصوت واطي انا جبتها ومستنياك تعالى بسرعه. وبيبقى في قمه السعاده لغايه ما يسمع نفس الصوت اللي كان بيكلمه، وبيقول له احساسك ايه وحياتك اتغيرت؟ كنت مبسوط مع عيلتك؟ بيتهيألي السنه جريت بسرعه. وبارك مصدوم وما بينطقش، ويقول له خلاص فاضل شويه وترجع. وبارك يقول له ارجع فين؟ انا مش رايح في حته. ويقول له القرار مش بايدك ووقتك خلص، بكره الصبح كل حاجه هترجع زي ما كانت. وبارك يقول له انت مين علشان تتحكم في حياتي؟ والسواق بيقف مره واحده ويقول له انا قلت لك اني كنت بمثل مسرحيات برضو زيك، واخر واحده كانت يوم الكريسماس، وما انساش ابني لما كان بيتفرج عليها وقد ايه انا كان اغلى وقت عندي وهو معايا، لكن بعد ايه؟ وبارك بيبكي، والسواق يقول له اتمنى الوقت اللي قضيته يكون ذكرى جميله. وبيرجع البيت واولاده بيسلموا عليه ويتفقوا معاه على خروجه بكره. وبيقعد قدام روهي قبل ما تنام وبتقول له شكل الذاكره رجعت لك لان ده شكل بابا اللي انا اعرفه، لكن بصراحه انا حبيتك دلوقتي اكتر. وبارك بيبكي وتقول له هو حصل حاجه؟ ويقول لها دخل حاجه في عيني، وبتنفخ له فيها ويبص لها وهو عارف انه مش هيشوفها تاني. وبيقعد مع سوهيون وبيتفرجوا على صوره ليه مع باباه، وتقول له روها شبهك قوي وانت صغير. وبنعرف ان اللي في الصوره هو سواق التاكسي، وبيفتكر لما قال له اغلى وقت قضيته كان مع ابني. وبيقعد يتفرج على فيديوهات اولاده ومش عايز ينام. وسوهيون بتقول له تعالى نام، ايه اللي مسهرك؟ ده احنا بكره هنقضي اليوم كله مع بعض، وما تخافش هسيبك تبعزق فلوس براحتك. وبارك مفتح عينه ومش عايز يغمضها. وبيصحى تاني يوم يا صديقي ومخضوض، وبيندع على مراته واولاده، لكن بيبدا يفهم انه رجع لحياته
حياته الطبيعيه، وجويون بيدخل عليه وبارك بيساله ده بيتي صح وانت مدير اعمالي، ويقول له ما تقلقنيش عليك، انت هتمشيني ولا ايه؟ انا عندي عيال عايز اربيهم. ويقول له احنا سهرنا من سنه في الكافيه القديم بتاعنا وقلت لي ان سوهيون رجعت كوريا وعامله معرض. قال له الكلام ده كان امبارح مش من سنه، وبيفرح ويقول له انا هشيلك الحسنه دي وكمان هترجع تمثل تاني، ويجري على الجراج وبيكلمه يقول له انت رايح فين؟ قال له مش النهارده الكريسماس، روح اقعد مع عيالك. ويقول له انت فيك حاجه غريبه، ويقول له يا عم انا اخيرا فقت لنفسي. وبينزل من العربيه ويجري باقصى سرعه ويروح لمعرض سوهيون، وبيدور في كل حته لغايه ما يلاقي نفس اللوحه اللي رسمتها وهما كانوا مع بعض، وبيقف قدامها ومش مصدق، وبتدخل عليه وهو سرحان في اللوحه ولسه زي ما هي مدب. وتقول له انت ايه اللي جابك؟ بيتهيالي انت مش جاي علشاني صح؟ ويقول لها انت رسمتي اللوحه دي ازاي؟ انا شفتها قبل كده على فكره. وتقول له دي اول مره اعرضها. ويقول لها وراكي حاجه لمده ساعه ولسه هتتكلم، ويقوم واخدها من ايديها وطالع بيها على البيت اللي كان عايش فيه هو وهي. ويقول لها امبارح انا قضيت معاكي الكريسماس، والسنه اللي عشتها معاكي كانت اغلى وقت في حياتي، وفي حاجات كتير نفسي اقولها لك. والمشهد بيتحول لنفس اللوحه اللي رسمتها، وبعد سنتين بنشوفهم متجوزين وعندهم طفلين، وبقى عندهم توأم زي القمر وسموهم روحي وروها. ودي نهايه الفيلم. لو عجبك ما تنساش تشترك في القناه وتدوس لايك. سلام.